الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يقضي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا اركعوا وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين حرج Ramai hati tuan, lepas lama kita semua baikkan tujuan istri itu ayo. Lepas lama kau dostan ini tujuan ayo ayah agak nama boleh. Ramai kau, kita tujuan tahu dari sumber. من
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله مولاكم فنعم صدق الله العظيم. Atia এখন মহিনুদ্দিন আল-জামিয়া Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. महफिल कितनी प्यारी